عمرك شديتي تليفونك وشفتي الساعة 11:11؟ أو شفتي هذا الرقم في الفاتورة، في البلاكة، في شي حلم؟ وكل مرة كتقولي صدفة، لكن واش بصح ولا راه الكون كيبغي يقول ليك شي حاجة؟ السلام عليكم البنات، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من هذه الرحلة الروحانية. اليوم غادي نهضروا على واحد الرقم كيتعاود بزاف وكيدوخ الناس، 1111. شنو كيعني وشنو الرسالة اللي كيوصلها لينا؟ ستار، أشنو هو 1111؟ هذا الرقم معروف في العالم الروحاني باللي هو كود كوني، بحال إشارة كتجي من الطاقة العليا أو من الملائكة أو من ذاتك العليا، كتقول لك راكي في طريق الصح، ركزي معاي، راه شي تغيير جاي. نقطة، علاش كنشوفوه بزاف؟ منين كتبدا الروح ديالك كتفيق، كتولي واعية، كتولي كتشد هاد الرموز بلا ما تحسي، كتكوني داخلة في مرحلة جديدة كنوع من الاستيقاظ الروحاني. H، شنو الرسالة اللي كيحملها هذا الرقم؟ واحد، ركزي على أفكارك في هذا اللحظة اللي كتقري فيها الرقم، شوفي فين كان عقلك، شنو كنتي كتفكري. راه الكون كيبغي يقول ليك هاد الفكرة راها قوية وغادي تتحقق. اثنين، خدامة على رسالتك في الحياة. الرقم 1111 هو دعوة باش ترجعي للطريق ديالك، للمهمة ديالك الروحانية. واش كتخدمي في شي حاجة كتفرحك؟ واش كتعيشي حياتك كيف ما بغيتي؟ ثلاثة، أمني بنفسك وبالرسائل اللي كتوصل ليك. ماشي كل شي غادي يفهمك، ولكن أنت خاصك تكوني قريبة من ذاتك وتثقي في إحساسك. قاف، كيفاش نتعامل مع 1111؟ منين تشوفيه وقفي شوية وتنفسي بعمق، سولي راسك شنو خاصني نغير، شنو كيجيني من داخل ومازال ما عبرتش عليه، وكتبي داكشي اللي حسيتي بيه، راه مهم في الرحلة ديالك. 1111 ماشي غير رقم، راه بحال باب صغير كيحلو لك الكون باش تفيقي وتطلي على ذاتك الحقيقية. وانتي واش شفتي هذا الرقم من قبل؟ وشنو وقع في ديك اللحظة؟ كتبي لي في التعاليق وخلي لايك إذا بغيتي ندير فيديو خاص على تكرار الأرقام الأخرى بحال 22 333 555. تهلاو فراسكم ومرحبا بكم ديما في هذا الرحلة الروحية.